دخل الوحش على الجحش. افتح الكلام. وحشي ايه؟ وحشي ايه؟ لا لا يا رامز ودينا. شغل التردمين. شغل التردمين. شغل التردمين. لا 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 وحشي. هوب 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 وديني يا شغل التردمين يا اسطى. يا اسطى انا جسمي تعور. شغل التردمين. هوب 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 هوب. بس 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 دخل الوحش. دخل الوحش. دخل يا اسطى. الكلب عداني. يلا ولا احترم نفسك. هات انت وهو ولا تعالى هنا شغل التردمين. خلي بالك انت كده. سيب عمو. سيب عمو. شغل شغل عمو. ايه اللي هيحصل يا عمي؟ اللي اوعى اوعى. سيب يا الباب. يا هات سيب. انا عايزني يا عمو. انا عايزني يا عمو. طيب يا ربي. بس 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 اوعى اوعى. ماشي بتوم. اوش انت عارف ده نزل من الاتوبيس. ولا ولا ايه ده بس. بقول لك ايه؟ بقول لك تعبت والله. بس لك ايه؟ ايه ده بس؟ بص انت عايزين تطلع من هنا؟ انت في ايه؟ اللي انت طب يا عم انت سعيد مش كده. انت تخين يا حمو مش كده. كسبان الصراحه. انت مش كده. امال ازاي؟ ظبطوا ام السلاسل. بس ابقى بعيد يا عم. ده انا بتخانق يا جدعان. ثانية هقول لك. ايه يا عم ده انا هقول لك. هقول لك خلاص يا جدعان. صلى على النبي يا جدعان. عليه الصلاة والسلام. صلى على النبي. صلى على النبي. صلاة الصلاة والسلام. هديك رجله واحدة. خلاص يا بيكا. بيكا البس البس التيشيرت. ايوه امسك المايك بس خلاص. التصفر رايح جوه. انا اصفى. بس البس بقى. البس بقى يا بيكا بقى. لبست. لبست ده انت هتلبس في حيطة دلوقتي. دلوقتي يا جدعان علشان تخرجوا من الاوضه دي. شايفين الفتحات اللي في وشكم؟ دي فيها مفتاح. المفتاح هو اللي هيخرجكم من الاوضه دي. هات المفتاح جوه هنا. ده بحيل غزال. ثانية انت كده كده فاير. شيل يا بيكا. شيل. ايه ده يا عمو ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده دم ايه ده ولا ايه ده؟ بل تف ده ولا ايه؟ يا حمو ده دلوقتي هسأل